طبعا حاليا من ساحة اعتصام البصرة، اليوم السبت 7/3. شكرا للاخوة اللي قاعد يدزون المواد الغذائية حتى نطبخ الان من خيمة ثوار البصرة. نتمنى بدعمكم المتواصل لساحات الاعتصام حتى الشباب يبقون صامدين وما يتركون الساحة.